بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إذا هذا المقطع الثاني من درس اهتزازات الأنظمة الحرة وغير متخامدة Association des systèmes libres non amortis. اليوم في المقطع الثاني هذا راح نشوفوا إن شاء الله la solution de l'équation différentielle اللي لقيناها من قبل. إذا كنا لقينا la solution de l'équation différentielle. نشوفوا قبل الفيديو هذا ومن بعد نعلقوا عليه. صح. واش لاحظنا يا جماعة؟ شوفوا معايا مليح. هنا عندي في الحقيقة هنا عندي une masse الروس. une masse الروس. واش فيها؟ يخلي لا ماس سمعنا عندي ان اوسياتور ليبر نو امورتي يخليه يهتز وهو يهتز. هي في الحقيقة القراءة تاع الصبيغة هذيك برك يخليها تهتز ونحاولوا نرسموا نوع الاهتزاز باش نشوفوا التجريبي مع النظري واش يعطينا. ونلاحظوا باللي الحل هو عبارة عن شوفوا معايا مليح دونك هو معادلة يعني ان جراف تاع ان سينوس بسيط جدا. دونك تقريبا الحل هذا هو هذا الجراف يعطينا لو ديبلاسمون pour un système libre non amorti اللي هو لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال. لانه نفكركم في حاجه لازم تفهموها. حنا كان ليكواسيون ديفيرونسيال خرجنا هكذا مثلا ام 0 اكس دو بوا بلس كا اكس. واش معناها لا سوليسيون هذه؟ سي اون ليكواسيون ديفيرونسيال. واش معناها لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون؟ واش معناها؟ معناها يا جماعه اننا نلقاو اكس اللي كي نعوضها هنا ونعوض بلا دوزيام ديريفي تاعها لهنا تعطي لي صفر هكذا. دونك لازم نلقى الاكس اللي كي نعوضها هنا تعطي لي صفر. هذا واش معناها الحل دو ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. نلقى لا فونكسيون اكس كي رياليز سيت كومبينيزون هذه. صح. حنا من التجريب شفناها باللي جينا سو فورم دان سينوس. دونك نفاسي هذه برك دقيقة. دونك اكس تاعنا راح تكون سيرتان امبليتود هذه هكذا. يعني اذا خذينا هذا هو صفر مثلا يعني القيمة الأعظمية نسموها اكس جرون اكس. دونك اكس كوسينوس 2 بي سور تي 0 هي لا بيريود. هذه لا بيريود ديزوسياسيون تي 0 بلس في هذه نفسها هي اوميغا 0. دونك هذه لومبليتود ديزوسياسيون حكينا عليها. هذا سي لو ديفازاج انيسيال. اوميغا 0 2 بي سور تي 0 هي لا بولساسيون بروبر اللي حكينا عليها. دوكا واش نلاحظوا باللي هذه ديتيرميني ابارتيغ دو لا راسين دو كا 0 سور ام 0. دونك هذه ماشي مشكل. يبقى لنا شحال تكون لومبليتود ديسوسياسيون وشحال تكون لو ديفازاج. دونك في اكس في معناها لومبليتود ديسوسياسيون et le déphasage initial sont déterminés en utilisant les conditions initiales. دونك باش تقدر تعرف لومبليتود ديسوسياسيون و الديفازاج لازم عليك تعرف لي كونديسيون انيسيال ديسوسياسيون. دونك ندو ان اكزومبل détermination de x fait par les conditions initiales. Donc هنا عندي x وعندي في اللي حد الان راهم ديزانكولي ما نعرفهمش. واش معنى لا كونديسيون انيسيال؟ لا كونديسيون انيسيال هي وضعيه المتحرك
في لحظة زمنية أعتبرها مبدأ الأزمنة. كيفاش كان المتحرك، معناها كيفاش كانت الموضع نتاعو والسرعة نتاعو في لحظة معينة، أنا بالنسبة لي نعتبرها مبدأ الأزمنة. ماشي بالصيف تكون هي صح الزمن يساوي الصفر، ولكن أنا ثم نقبض الكرونو تاعي ونبدأ نحسب الزمن. معناها هي لحظة أختارها أنا بطريقة اللي تساعدني، نسميها زمن ثم يساوي تي تيجال زيرو، وناخذ وضعية المتحرك وسرعته. هذه هي. دونك واش معناه لا كونديسيون انيسيال سون ا تي تيجال زيرو باغ اكزومبل اكس زيرو ايتيغال زيرو ولا فيتاس ا سيت انستون تكون ايتيغال في زيرو. هذا واش معناه لي كونديسيون انيسيال. دونك نطبقوها. دونك جو رومبلاس تي بار زيرو، واش يبقى لي ايتيغال زيرو. نطبق هذه لا كونديسيون الاولى اكس زيرو ايتيغال زيرو. دونك نعوض تي بزيرو، نعوض هنا بزيرو بلس في ايتيغال زيرو. دونك واش راح يجيني؟ تبقى لي غير اكس كوسينوس في ايتيغال زيرو. دونك مادام كاين ديزوسياسيون ما نقدرش نقول اكس تساوي صفر. امبوسيبل اكس تكون تساوي صفر. مادام راني نحل في كارير كاين اهتزازات، دونك مستحيل اكس تساوي صفر. اللي يبقى يساوي صفر هو لو كوسينوس في. صح. دونك شكون الزاويه اللي ولا موان دو 90 ولا ناقص 90 هي اللي تعطي لي لو كوسينوس ايتيغال زيرو. دونك راني قدرت نديترميني بلس ولا موان بي سور 2. دونك نروحو نطبقو لا دوزيام كونديسيون اللي هي هذه. نطبقو لا دوزيام كونديسيون اللي هي اكس بوان دو زيرو تيغال في زيرو. دونك نديريفي لو كوسينوس يولي موان سينوس ونخرج اوميغا زيرو. دونك تعطيني موان اكس اوميغا زيرو سينوس دو اوميغا زيرو فوا تي بلس في. جو رومبلاس بار زيرو. دونك هنا نقدر ثاني نعوض في، نعوضها موان بلس ولا موان بي سور 2. نقدر نعوضها عادي اذا نعرفها. هاي اللي راهي هنا اللي كوني هنايا هكذا. هاني عوضتها بي سور 2. دونك واش يبقى لنا يا جماعه؟ سينوس بي سور 2 تساوي الواحد. باش تفهموني نفاصي هذه برك سريعا. دونك لهنا واش تبقى لي؟ تبقى لي سينوس بلس موان بي سور 2. دونك تعطيني موان ولا بلس 1. سينوس بي سور 2 تعطيني بلس 1 وسينوس موان بي سور 2 تعطيني موان 1. دونك بلس 1 موان 1 تعطيني موان، وإذا كان موان تولي بلس مع الموان هذا. دونك كي تكون بلس موان تولي لي موان بلس. عجل الموان في البلس تعطيني موان، وموان فوا الموان راهو من تحت يجيني بلس. دونك تولي موان بلس اكس اوميغا زيرو ايتيغال في زيرو. هذا راح يعطي لي سوا 1، هذا راح يعطي لي، هذا راح يعطي لي بلس موان 1. دونك بلس موان 1 فوا 1 تولي موان بلس. كانت بلس 1 كانت موان، كانت بلس موان تولي موان بلس. دونك نقدر نجيب x est égal v0 moins plus v0 sur oméga 0. Donc واش معناه؟ إذا ديت p sur 2 تجيني moins v0 sur oméga 0، وإذا خديت moins p sur 2 راح تجيني plus v0 sur oméga 0. ندو un exemple. Un oscillateur non amorti a pour caractéristique m est égal à 1 kg et k est égal à 100 Newton par mètre, c'est la raideur. On le lance avec un écart initial x0 est égal à 1 cm, une vitesse x point est égal à 2 cm par seconde. Quelle sera l'amplitude du mouvement? Donc, la pulsation propre, nous pouvons directement k, la racine de k sur m. Donc, 100 sur 1, ça donne 10 radians par seconde. Le déplacement de la masse est donné par x est égal à grand x cosinus oméga 0 t plus phi. Oméga 0 c'est 10, donc j'ai 10 fois t plus phi. نعوض la condition initiale. قال لك un écart initial est égal à 1, donc ax est égal à 0 est égal à 1 pour l'instant t est égal à 0, x est égal à 1. Donc j'ai x cosinus phi est égal à 1, c'est la première équation. La vitesse dérivée كما درت من قبل، donc تجيني moins oméga 0 x 0. نعاود نفكركم فيها باش ما تنساوش. فوالا هذه هي لا فيتاس تاعنا. Donc moins x oméga 0 sinus oméga t plus phi هي نفسها اللي كتبتها لنا هنا.
هذه هي نفس هنا جا موا اوميغا، اوميغا هي 10. دونك هذه سي اوميغا 0 هنا. موا اوميغا 0 اكس سينوس اوميغا فوا 0 سي 0 تبقى لنا سينوس في est égal à 2. دونك عندي deux équations نديرو كيما درنا في l'exercice هذيك الخطرة. دونك نقدر نديفيزي l'équation 2 sur l'équation 1. دونك راح تجيني tangente في تساوي moins 2 sur 10. دونك une fois نعرف la tangente نقدر ندير l'arc tangent pour déterminer l'angle phi, le déphasage phi, ويجيني moins 11,30 degrés. دونك لحد الآن لقيت لو ديفازاج، يبقى لي لو إكس. إكس نقدر خلاص une fois ندير لو ديفازاج عندي إكس كوسينوس في تيغال à 1 يستلزم إكس تيغال à 1. أجل لونغل هذا إلي تري بوتي. نديرو أبليكاسيون مانيش عارف لا تبان منك لا ما تبان منك. معليش نكملو لابليكاسيون باش نكملو لو كور هذا باش ما نطولوش فيه. دونك عندنا لابليكاسيون سيفونت. عندي ان شاطو دو هكذا نديرو له ان موديل صغير كيما درنا في الشابيتر من قبل، من بعد نحلوه. دونك واش راح يكون عندي يا جماعه؟ نمثل هذا لا كولون هذه، هذا لا كولون هذا نمثلها بأون تيج ديفورما، وريزرفوار الفوق نمثلوه بار اون ماس ان. لو ريزرفوار تاعنا مع هذا لو شاطو دو تاعنا بسبه الريح ولا بسبه الزلزله ولا بسبه لو غليسمون دو تير ولا المهم بسبه دي زيكسيتاسيون اكستيريور راح يدير دي زوسياسيون كيما راك تشوفوا كيما راك تشوفوا هنايا. دونك يقدر يميل شويه هكذا يدير دي زوسياسيون صغار ما نحسولهمش. دونك هذه لا بارتي، هذه لا بارتي لا كولون هذه اللي واقف عليها، عفوا هذه لا بارتي هذه سيت اون بارتي ديفورمابل، وقلنا بلي لي بارتي ديفورم مثلهم الروسور، وهذه سيت اون بارتي ريجيد. ولا ماس هذه راح تتحرك هكذا، لا ماس تاعها تكون هنا وتجي هنا، دونك تروح وتجي هكذا يفيبري بسبه ان موفمون بسبه ديكستاسيون اكستيريور. دونك لو شاطو دو تاعنا راح يدير دي فيبراسيون صغار. دونك هذا نقدروا نمثلوه لا كولون مثلها بار ان روسور. عفوا اللون هذا ما يبانش سمحوا لي. قلنا يفيبري رايح جاي يمثل لا كولون بار ان روسور وريزرفوار بار اون ماس، ويجيني ان سامبل اوسياتور ليبر نو امورتي. دونك هذا هو عفوا لازم نفاصل. Donc, la colonne du réservoir d'eau représentée à la figure a une hauteur de 300 ft, est en béton, avec une section transversale tubulaire, tubulaire, مجوفة. عندي diamètre extérieur، عندي diamètre extérieur، عندي diamètre intérieur. هذه la colonne تاعنا tubulaire. Le diamètre inférieur معنا الديامتر صغير هذا 8 اف تي، والديامتر الكبير 10 اف تي. لو ريزرفوار باس يوزن 6 10 بيسونس 5 ال بي لوسكيل اي رومبلي دو، يكون معمر بالماء. اون نيغليجون لا ماس دو لا كولون، لا كولون هذه هي نعتبر كتلتها مهمله بالنسبه للريزرفوار. Et en supposant que le modèle de Young du béton armé est de 4 fois 10 puissance 6 PSA. Donc, le modèle de Young voit la caractéristique d'élasticité. La loi de Hooke. Donc, je vais déterminer la fréquence naturelle des vibrations transversales du réservoir d'eau. Donc, la première chose, c'est مهمة. عطاونا K est égal E3 EI sur 3. هذا هو الموديل دو يونغ. هذا هو الموديل دو يونغ. هذا هو يساوي 4 10 puissance 6. I هو le moment d'inertie quadratique. Donc زادوا عطاونا 4 fois P
دي 4 هو هذا هو غرون دي، بوتي دي هو هذا هو 8. دونك عطاولي كلش، لا لونغور عطاوها لي، دونك عطاولي كاع لي دوني. صح. كيفاش نحل دوك هذا التمرين؟ اول حاجه هاو لو موديل تاعي، لا كولون موديليزيها بار ان روسور وريزرفوار modélisé par une masse. صح. En supposant que le réservoir d'eau soit une masse ponctuelle et que la colonne ait une succion transversale uniforme et que sa masse soit négligeable. Le système peut être modélisé comme une poutre en porte-à-faux avec une charge concentrée, c'est le poids, à l'extrémité libre comme indiqué à la figure. هذه هي la figure اللي نحكوا عليها. La flexion باش تعرفوا هذه لا فليكسيون، الانحناء هذا دلتا هكذا de la poutre due à une force F est donnée par، حنا عطاونا لا فليكسيون دلتا تيغال F و L3 sur 3 EI. دونك هذه لا فليكسيون هي نفسها دلتا اكس باش تفهموني، يعني هذه الحركه اللي يهتزها. صح. وانا واش نعرف باللي F تساوي ك فوا اكس، دونك ك واش تساوي جماعه؟ تساوي F sur X. صح. دونك نقدر نخرج منها ك، من هذه نقدر نخرج ك، بيان سور نقدر. تبعوني مليح. نفاصل. دونك تبعوني. دونك انا واش عندي؟ عندي دلتا اكس اللي عطاوها لي سميناها دلتا هكذا تساوي اف و ال 3 سي 3 او هكذا. انا واش راح نحب نخرج؟ نحب نخرج اف سير دلتا اكس. واش راح تعطي لي يا جماعه؟ اف سير دلتا اكس راح تعطي لي 3 او اي سير ال 3، وهو كان اللي عطيناه لكم هنا 3 او اي سير ال 3 هو نفسه هذا اللي كتبت لكم هنا. دونك هي دائما نبقاو في لا لوا دوك اللي تقول باللي اف تيجال كا اكس والكا تيجال اف سور اكس. ان شاء الله تكونوا فهمتوا لي هذه، حتى وما فهمتوهاش سي با كراف. دونك هاي ليك اف تيجال كا فوا دلتا، دونك كا تيجال اف سور دلتا وتخرج لي 3 او فوا اي سور ال 3. دونك ندير اون سيرتان ابليكاسيون نيميريك pour calculer k ونلقى لا فالور نتاعي. اون فوا نلقى k نقدر نحسب لا فريكونس ناتوريل هي لا راسين دو k sur 1، وهكذا راني حسبت لا فريكونس ناتوريل دا ريزيرفوار دو. هذا سي ان كا ريال. وهكذا بالعقل يعني مع التمارين تفهموا لامبورطونس دي فيبراسيون و لامبورطونس دو لا فريكونس بروبر. مثلا هنا كي نعرفوا لا فريكونس بروبر، نفرضوا مثلا جات زلزله، جا زلزال، جا زلزال لا فريكونس تاعو تساوي لا فريكونس بروبر اوميغا زيرو. دير في راسك بلي ريزيرفوار يريب يتكسر يهبط، ثبت لي ريزونونس ومن بعد نقراوها ان شاء الله. المهم فهموا المبدا انه لو كان تكون عندي زلزله عندها لا فريكونس بروبر نتاعها، عندها لا فريكونس تاعها كيما لا فريكونس بروبر نتاع كيما لا فريكونس ناتورال نتاع ريزيرفوار، دير في راسكم بلي يريب. دونك حنا تقريبا اون جينيرال لازم نعرفوا كيفاش نخدموا لو سيستيم تاعنا باش يشد روحو امام بعض الزلازل. المهم بعد ما كملنا لابليكاسيون عندكم ان ترافاي افير اللي ديروه وترجعوه لشارجي تيدي. اذا هنا خلاص الكور ان شاء الله هذا، ونلتقي ان شاء الله في ان اوتر كور. السلام عليكم.